لا أعرف ماذا يقال عني، لكن القال يقال. عندما يقول القائلين قولا يقال، فلا نستطيع قول أقوالا لا تقال، فإن القول أقوال والقيل والقال، والقيل عندما يقال يكون قولا لا يقال كما يجب أن يقال، والقيل مشكلته عندما يقال بقول ليس قولا جيدا. هناك أناس قالوا قولا لا يقال فأتاهم الرد بالقيل والقال. طبعا الكل يدري لازم امضرط بالبداية لان انا متخرج من فنون تمثيل القتالية، والاشتراك ب1000 دولار بالشهر. فهسه جبت لكم خبر حلو. تتذكرون Call of Duty الجزء الخامس مال الزومبي، تنزلون اربعة وتحاربون الزومبي لحد ما تموتون وتروض هذا العملاق؟ يا حبيبي، هذا العملاق احلى شيء باللعبه، وين ما تمشي يروح كأنه ثور. المهم، هسه راح نقدر نلعب Call of Duty بالحياة الواقعية. وانا افتر بالتيك توك لفت انتباهي فيديو جدا حلو لدرجة التصوير وياهم، لان انا كنت احلم العب Call of Duty mode الزومبي بالحياة الواقعية ويا ثلاثة من جماعتي. Let's go bro، اخيرا راح نلعب ويا الزومبي 3D. زين، هذا ايش قاعد يسوي؟ جاي حديد بال dumbbells. هذا الحاج اشوفه فرحان، شكله هم مثلي يريد يلعب زومبي. وهسه يا ولد راح نجي على جماعة توماس شيلبي. وين ما تروح حتلقى توماس شيلبي، ناس ياخذون صورة له واي شيء يجي ببالهم يكتبوه. مثلا هاي صورة توماس شيلبي عادية، يجي يكتب: اذا كنت انت انت وهم هم فكن هم وهم انت. بس راح تصير حكمة وبعض جماعة توماس حيمشون بيها. وهسه راح نجي مع فقرة احكام توماس شيلبي. توماس قاعد يدخن براحته ويسوي صفقة. الناس من يحتاجك بشكل مؤقت تجاهله بشكل دائم. ديم حكم واقوال من دايموند. ثلاثة واقفين في امان الله. الناس: كيمياء، فيزياء، انجليزي، رياضيات. اجمع الاحرف الاولى للكلمات ومن هنا نستنتج ان الدراسة حرام. كيمياء كاف، فيزياء F، انجليزي A، الف قصدي، رياضيات R، كافر. Damn، يعني كلنا كافر لان نزلنا المواد. زين، حسوي كلمة اني. جيب صورة توماس. تاريخ تاء، انجليزي الف، بطيخ باء، عربي عين. بالعربي اغلبية الامثال تبدأ بياء، راح تصير تابعني. Easy. انا لست شخصا سيئا، انا شخص طيب حدثت له امور سيئة. Damn، جماعة توماس شيلبي عندهم اقوال وحكم تخرج من قلوبهم. زين، اليوم حاب اقدم لكم الشيخ ابو علوش، وراح نقرا اقوال ابو علوش شيلبي. لن اتزوج امرأة تترك اهلها لتعيش معي، لانها سوف تتركني مثلما تركت اهلها. اذا الناس تمشي بكلامك راح ننقرض. بس يا اخي، اقوال وحكم يعجز عنها اللسان، كاني لحيت بالحكم والاقوال. وجبت لكم هم كريتوس شيلبي، وحكمة كريتوس شيلبي تقول: لو ذهبت لأعالي الجبال الا اجيبك وصك كازوس. خرب ليسك كريتوس، شق الاغريق شق. واخر شي حاب اقول لكم نصيحتي على طريقة توماس شيلبي: اذا لم تستطع ان تذهب سيرا على الاقدام فاذهب ركضا. اقوال وحكم تخرج من ذاك المكان. لو نرجع زمن الطيبين احسن، لان اشعارهم حلوة كلها عن الحب. احبك يا سعاد، ليش خنتيني؟ مو كنت قاعد ويا قريني؟ اتصل بيك واني يم اخوتي، ليش ما تردين؟ مو شقيت وعودتي؟ اسلم عليك بس بداخلي ما احبك. الناس كانت تصور بجولة 72، ما كنت تلعب هذا الحصان اللي خلى صابيعه عنده عضلات. كتبت بالتعليقات بالفيديو اللي راح تكتبون لنا نكت، خلينا نضحك، خلينا نشوف ايش حصلنا. اكو واحد صار اثنين، اكو واحد مشي مشي طاحت ما عندك ايش مشي، اكو واحد نام قاعد، اكو واحد اثنين ثلاثة راحوا لامريكا رجعوا 1 2 3. زين، اسمع هاي: اكو ثلاث حيوانات راحوا للصين، شنو منتظرين يرجعون؟ غير صاروا تشريب. اكو دكتور بنى عمارة، ليش؟ ليش؟ سكن الالم. استغفر الله. اكو واحد راح الشارع 60 لقاه مسدود فراح على شارع 30 مرتين. اكو كردي كسر جهالة، قال له ليش؟ قال كاكا عصافير بالجنة والازمان بالدنيا. What the fuck. اكو واحد وقع من العمارة كلب بالناصرية. خرب النجان مغص. جاني مغص من نكتكم بعد ما اطلب من عندكم شي لا يجي هبل. سد سد المقطع اللي هنا، حتى المقطع قصير ما يهمني. Bye bye. خرب بليسكم.